السلام عليكم الاخوان، انا طالب مغربي هنايا في السنغال. درنا لكم هذا الفيديو هذا باش نعاودوا لكم على la situation اللي كنعيشوه هنايا، الجالية المغربية en général هنا في داكار. راه vraiment عايشين في واحد الرعب، ما كفاهمش ديك الرعب وانهم كانوا غادي يقتلونا النهار ديال الماتش، وكنا وصلت بنا لدرجة كنتمناو نخسروا غير باش يبعدوا منا وترجع الامور كما كيقولوا، ترجع الامور، تكالما الامور وداك الشيء كامل. صار الامور ما تكالماش، الامور هادو كتاغرافا. البارح مع ديك 8 بحال هكاك اللي هي تقريبا 9 توقيت المغرب، واحد السنغالي كان كيهدد واحد المغربي في par WhatsApp، كيقول له زعما غادي كيهددها بالقتل وبالاغتصاب، انني غادي نشدك، كندير لك، كنفعل لك. وهنايا كاينين les screens ديالو، كاينين les audios، كاين كلشي. وكان كيهدد المغاربة كاملين، كيقول لهم زعما نتوما المغاربة نتوما دايرين هنايا هذا طاطا، يعني واحد المعيور vraiment اللي خايب بزاف. وكيقول لهم surtout نتوما الطلبه، يعني غادي نشدوكم ونديروا لكم ونفعلوا لكم. نضنا ليه وداك الشيء كامل، يعني طبقنا مع الاجراءات، يعني الاجراءات القانونية وديك صافي. من وراها كيجي واحد groupe ديال السناكات، تقريبا واحد 15 لواحد بحال هكا، ملثمين بالسيوفه وداك الشيء كامل، دخلوا وسط l'UCAD، يعني وسط الجامعه، دخلوا وسط l'UCAD، وسط الجامعه، مشاو عند واحد groupe ديال الموريتانيين اللي سحابوهم مغاربة في الاول، هجموا عليهم، تعداو عليهم وداك الشيء كامل، وتعداو حتى واحد السنغالي مسكين ناض كيدافع على ديك الموريتانيين، راه مسكين حتى هو دابا في l'hôpital. وواحد اللبناني حتى هو كيسحبوه مغربي، خشى فيه واحد السنغالي موس، راه صيفطو مسكين les urgences، راه ما بين الحياة والموت دابا. بالاضافة للمضايقات اللي تعرضوا لها المغاربة وسط الديور ديالهم، التهديدات بالقتل، التخريب ديال الممتلكات ديال المغاربه، التجار، كلشي. يعني حنا دابا في واحد الحالة اللي ما يمكنش، راه ما يمكنش توصف هاد الحالة اللي فيها حنا دابا. راه vraiment عايشين الرعب ديال الرعب. شافك اخويا رشيد، بغينا هاد الفيديو هذا يبارطاجيو المغاربة كاملين باش الصوت ديالنا يوصل للسلطات المعنية ويديروا شي تدخل، خاطر vraiment حنا في واحد الوضعية اللي خطر واللي صعيبة بزاف.